هذا ال game هو ملخص مسيرتي بال Conquer. طبعا هذا اخر game، واكو واحد قدامنا لازم يشيله حتى ناخذ مكانه. لا لا تعبر، راحت، يلا راحت، يلا. هسه لازم نروح ناخذ مكانه حتى نسيطر على الدائرة. شوف غدرونا، اكو ناس ورانا كانوا بالحمام. knock هذا. هسه قلت لهم هنا بوشو خلاص، يعني انا عندي ميني و scope 8، اقدر اكفر لهم. روح بس لا توقفون بسرعه من ذيك. بس يعني اكيد احنا ما راح ناخذ ال Conquer قبل راح نقطع، لا، راح نكمل، نحاول ايش قد ما نوصل بالتقييم نوصل، اهم شيء ندخل top 500 نهاية الموسم. شاهد لي هذا شلون راح اكفر له. تعال منا، تعال. بعد ما خلصوا هذول يا ولدي هذا واحد. بشنا واحد، هذا حاول يغدر، ردت افنشه بس ما قدرت بصراحة، اخذ cover، خلصوا المهم. هذا مفتوح قدامك قاعد أشوف. شاهد لي ال mini وال scope 8. يلا finish فيها. فاللي حاب عنده مثلا يعني تقييمه مثلا نقول 150 نقطة لل Conquer بال Ultimate Royale، خليه يدز لي طلب ويكتب لي حتى نساعده هم على البث المباشر، نحاول نجيب له Conquer مال Ultimate Royale، اي واحد يعني، بس هو يلعب ويانا، يعني مو يعطينا الحساب ماله. يا ولد عاش. تحياتي لكم، لا تنسون ال like Conquer والاشتراك. والعز شكراً. الله باسم باقر ابن الحياني تحياتي. وابن طواله، روح شيل. عيد عيد عيد. عود عود عود. شيل. هيك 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 هيك. اه. عود عود، راح اصور، يلا.